السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض ورده ب 12 قطعه. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. طبعا احنا عملنا سقف فلات مقطوع دايره كبيره. طبعا الفيديو ده احنا عملناه بالفعل، هسيب لك رابط الفيديو فوق، هو شرح تفصيلي لطريقه عمل السقف الفلات اللي مقطوع بشكل دايره. طبعا عشان وقت الفيديو ما يكونش طويل قوي هعمل لك الفيديو على جزئين اتنين، جزء للرسم بس والجزء التاني ان شاء الله هيكون التنفيذ. اول حاجه بنعملها ان احنا بنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خط واحد فقط، سواء طول او عرض براحتك. قسمت السقف بتاعي نصين وحددت سنتر السقف. طبعا الورده اللي احنا هنعملها دي انت تقدر تعملها باي مقاس يعجبك. انا بالنسبه لي هي مطلوبه مني ما تكونش كبيره، ما تتخطاش الاتنين في اتنين، بل بالعكس تكون اصغر شويه. اول حاجه هنعملها اقيس من نص السقف 90 سم واعمل علامه. هتجيب قطعة زاوية تكون طولها تقريبا متر 30 أو متر 40 وتعمل فتحة في حرف الزاوية عشان يكون ده مركز البرجل بتاعنا. هترتكز بالبرجل بتاعك في سنتر السقف وتعمل علامة في الزاوية عند علامة 90 سم، وبتعمل فتحة في الزاوية عند علامة 90 سم. هترتكز بالبرجل بتاعك في سنتر السقف وترسم دايرة متر 80 في متر 80. هنبدأ دلوقتي ان احنا نقسم الدايرة دي على 6 اجزاء كأننا بنعمل شكل سداسي عادي. هنقسم الدايرة بتاعتنا على 6 ازاي؟ احنا بالفعل راسمين وتر قاسم الدايرة بتاعتنا نصين بنفس البرجل بتاعك، وتبدأ ترتكز على تقاطع الخيط العدل مع الدايرة. هترتكز على النقطة دي وتعمل تقاطع في الدايرة من اليمين وتقاطع في الدايرة من الشمال. علمنا الجنب ده بنعلم الجنب التاني، بنرتكز على تقاطع خط العدل مع الدايرة ونعمل تقاطع يمين وتقاطع شمال في الدايرة، ونبدأ ان احنا نوصل العلامات ببعضيها. هنختار ضلع واحد بس من ال6 اضلاع ايا كان الضلع اللي هتختاره، وليكن مثلا اخترت الضلع ده. هتقسم الضلع ده على 3، يعني 30 60 90. على سبيل المثال ارتكزت على بداية الدايرة من بره، واخد علام على بعد 30 سم. كل اللي احنا محتاجينه هو العلامة 30 الاولاني. العلامة 30 سم الاولاني ده هتقسمه نصين، يعني هتقيس 15 سم وتحدد النص زي كده. هنجيب نفس البرجل بتاعنا اللي احنا رسمنا بيه الدايره، نرتكز بالبرجل بتاعنا في سنتر السقف ونعمل علامين اتنين في الزاويه، اللي هو علامه 15 سم وعلامه 30 سم، وبتعمل فتحتين اتنين في البرجل عند نفس العلامين دول، وتبدا تركب القلم بتاعك عند اول علامه عملته اللي هو علامه ال 15 سم، وترتكز بالبرجل في نص السقف. هتلف بالبرجل بتاعك، هتعمل تقاطع في كل خيط من ال6 خطوط زي كده، مجرد علام صغير رسمته. هتنقل القلم بتاعك على الفتحة اللي بعدها اللي هي بتاعة ال30 سم وترسم دايرة كاملة. الخطوة الجاية هي اننا نحدد الدوران بتاع الوردة. هتختار نقطة واحدة بس من ال15 سم، اي واحدة فيهم، دي او دي او دي براحتك، اي واحدة. وليكن مثلا انا اخترت النقطة دي. هتجيب نفس البرجل بتاعك، هترتكز بالبرجل بتاعك عند نقطة ال15 سم اللي انت اخترتها وتعمل علام في الزاوية عند النقطة دي. على سبيل المثال انا اخترت الخيط ده واخترت النقطة ال15 دي، يبقى الخيط اللي جنبه او حتى الخيط اللي بعده براحتك، المهم ان هو اللي جنبه مباشرة سواء من اليمين او من الشمال. هترتكز بنفس البرجل عند نقطة ال15 سم وتبدأ تعمل علام في الزاوية اللي هي النقطة دي، وهنعمل فتحة في الزاوية في نفس النقطة اللي احنا حددناها. عملت الفتحة في البرجل، هتركب القلم بتاعك وهترتكز على النقطة ال15 اللي احنا اخترناها وتبدأ تلف ترسم دوران زي كده. نفس المكان اللي انت مرتكز فيه هترسم الدوران بتاع الجزء الثاني زي كده. بتنتقل من النقطة دي للنقطة ال15 اللي بعدها، تبدأ ترتكز بالبرجل بتاعك وترسم دوران، وتنقل على النقطة اللي بعدها، وتنقل على النقطة اللي بعدها وتلف ترسم دوران.
كده حددنا الست قطع دوران بتوع الورده. بالنسبه لي انا ما بشتغلش بالطريقه دي، بحاول بقدر الامكان ما ارسمش ليك خطوط كتير عشان الموضوع يكون سهل ويوصل لك بسهوله، وهسهل عليك الموضوع واحده واحده. كل خطوه هنرسمها هخش لك قيمه بيت الليد بتاعتها. نفس البرجل اللي احنا ارتكزنا بيه ورسمنا الدورانات هنخش للداخل لجوه قيمه بيت الليد. انا بالنسبه لي 6 سم كفايه قوي، لان هي فكرتها كلها ان هي قطع صغيره وفي نفس الوقت بتنور ليد، فبيت الليد هيكون 5 سم 6 سم، ما تزودش اكتر من كده. وبتعمل فتحه في البرجل عند علام بيت الليد. هتركب القلم بتاعك وهترجع ترتكز على نفس النقط بتاعه ال 15 سم، تبدا ترسم دوران زي كده. ونفس اللي احنا عملناه، رسمت الدوران الجنب ده، بتلف البرجل بتاعك وبترسم الدوران بتاع الجنب التاني، وتبدأ تنقل البرجل بتاعك على النقطة اللي بعدها. اعتقد كده الموضوع سهل جدا. هنبدأ دلوقتي ان احنا نحدد النهاية او القفلة بتاعة الوردة، وبرضه هخش لك قيمة بيت الليد بتاعتها. حاول تركز معايا في الحتة دي لان النقطة دي مهمة جدا. على سبيل المثال، اخترت الدوران ده او الجزء بتاع الوردة دي، هترتكز بالبرجل على النقطة ال 15، هي هتفوت دوران الوردة اللي جنبها خالص كأنه مش موجود. البرجل هيتفتح على القطعة اللي بعدهم اللي هي دي، هيتفتح في انهي نقطة بالظبط لحد النقطة دي. على سبيل المثال هرتكز بالبرجل على نفس النقطة ال 15 سم من هنا، وتفتح البرجل بتاعك. طبعا هنسيب القطعة اللي جنبيها، نيجي على القطعة التانية وتعمل علام في الزاوية عند تقاطع الدوران بتاع الوردة مع الدايرة اللي هي النقطة دي، وبتعمل فتحة في الزاوية عند نفس العلام ده. تاني ركبت القلم بتاعك، هتبدأ ترتكز عند نقطة ال 15 سم وتلف ترسم دوران يمين ودوران شمال. بترسم الدوران لحد خط النص بتاع الوردة وتقف. رسمت الجنب ده، بترسم الجنب التاني اللي زيه وتنقل على النقطة اللي بعدها، وتعكس البرجل بتاعك العكس وترسم دوران، وتنقل على النقطة اللي بعدها. وكده حددنا النهايه بتاعه الورده. هخش لك قيمه بيت الليد بتاعتها. نفس الفتحه اللي احنا مركبين فيها القلم، هتزود للخارج لبره نفس قيمه بيت الليد دي. عملت فتحه بيت الليد ركبت فيها القلم، نفس اللي عملناه واحنا بنرسم الدورانين دول. هتختار قطعه واحده بس من الورده، ترتكز على النقطه ال 15، هتفوت القطعه اللي بعديها وتبدا ترسم الدوران بتاع بيت الليد. ترتكز في نفس المكان، تبدا ترسم دوران لحد ما يتقاطع مع خط النص وتقف. رسمت الجنب ده، بترسم الدوران بتاع الجنب التاني وتنقل على النقطة اللي بعدها. هنبدأ نحدد الست قطع الداخليين. طبعا الأماكن بتاعتهم هم هيكونوا في النص، يعني بين القطعة والقطعة هيكون في قطعة. هنبدأ نحددها ازاي؟ على سبيل المثال، هختار القطعة دي وهبدأ ارتكز بالبرجل بتاعي على نفس النقطة ال 15 سم. هنفوت القطعة اللي جنبيها، هنيجي على القطعة اللي بعدها، هتقيس الفراغ اللي بينهم وتقسمه نصين. الفراغ ده 30 سم، هتقسمه نصين وتعمل علامة. هتجيب البرجل بتاعك، تبدأ ترتكز على النقطة ال 15 اللي انت اخترتها، ومن الجنب ده هتعمل علام في الزاوية عند العلام اللي احنا حددناه وقسمناه نصين اللي هي النقطة دي، ونعمل فتحة في الزاوية عند نفس النقطة اللي احنا حددناها. هتركب القلم بتاعك وتبدأ ترتكز بالبرجل عند النقطة ال 15 اللي انت اخترتها لحد العلام اللي احنا معلمينه ده، وتبدأ تلف ترسم دوران. برسم دوران لحد ما تقطع مع خيط النص ونقف. تنقل البرجل العكس، ترسم الدوران بتاع الجنب التاني، وتنقل من النقطة ال 15 دي للنقطة ال 15 اللي بعدها، وبرضه ترسم دوران. وكده حددنا الدوران الخارجي بتاع الورده اللي جوه. هدخل لك دلوقتي قيمه بيت الليد بتاعتها بنفس البرجل بتاعك ونفس المكان اللي احنا مرتكزين فيه. هتخش للداخل اللي جوه قيمه بيت الليد اللي انت سايبها، وبتعمل فتحه في المكان ده وتركب القلم فيها. عملت الفتحه بتاعت بيت الليد، ركبت القلم بتاعك، هترجع ترتكز تاني على النقطه ال 15 وتلف ترسم دوران يمين ودوران شمال، وتنقل على النقطه اللي بعدها.
وكده حددنا الوردة الداخلية ودخلنا قيمة بيت الليد بتاعتها. ده شكل من ضمن اشكالها، ان بيكون في وردة داخلية. الوردة دي قطعة واحدة متصلة ببعضها عادي. لو عاوز تبدأ شغل على كده ابدأ شغل على كده، تركب الزاوية بتاعتك وبتبدأ تشتغل. ونفس الشيء بالنسبة للقطعة الخارجية، هتركب الزاوية بتاعتك على العلام الداخلي وتبدأ تشتغل. طيب لو انت عاوز تعمل زي وعاوز تعزل او تقطع الوردة الداخلية بحيث ما تكونش متصلة ببعضها، هتعمل ايه؟ طبعا في الوقت الحالي هنشتغل على الوردة الداخلية فقط. هتختار قطعة واحدة بس من الوردة الداخلية، يعني بداية سن الوردة من قدام مع تقاطع الدايرة هتختار نقطة واحدة بس، سواء دي او دي او دي، اي واحدة براحتك. على سبيل المثال انا اخترت النقطة دي، هرتكز عليها بالبرجل بتاعي. هتعمل علام في الزاوية بتاعتك عند نهاية الوردة الخارجية، عند النقطة دي هتركب القلم بتاعك في الفتحة اللي انت عملتها، وتبدأ ترتكز على بداية الوردة مع الدايرة اللي هي النقطة دي، وتبدأ تلف ترسم دوران، وتعكس البرجل بتاعك العكس وترسم الدوران اللي في الجنب التاني، وتنقل من النقطة دي للنقطة اللي بعدها وتبدأ ترسم دوران. هنمسح نقط الاتصال اللي بين القطعة والقطعة اللي هي المنطقة دي بحيث تكون منعزلة عن بعضيها. امسح العلام ده وامسح العلام التاني ده وامسح العلامين الاتنين دول. بتمسح كل نقط الاتصال اللي بينهم دي بنفس الطريقة. هنبدأ دلوقتي نخش قيمة بيت الليد بتاعت نهاية الوردة بنفس البرجل اللي كنا بنحدد بيه نهاية الوردة. نفس البرجل هتطلع لبره قيمة بيت الليد اللي انت محددها، وتعمل فتحة في الزاوية عند العلام اللي انت هتحدده. هتركب القلم بتاعك عند نفس فتحة بيت الليد اللي انت حددتها، وترجع ترتكز في نفس المكان عند نهاية الوردة مع الدوران، وتبدأ ان انت تلف ترسم دوران يمين ودوران العكس، وتنقل من النقطة دي للنقطة اللي بعدها. وكده حددنا قيمة بيت الليد الداخلية بتاعت نهاية الوردة. طبعا بنمسح العلامات الزيادة اللي بتكون داخل الوردة اللي زي كده، وكده الرسمه بتاعتنا تكون اترسمت نهائي متحدده وداخلين قيمه بيت الليد بتاعتها. طبعا المفروض عشان نكمل الشكل بتاعها النهائي ان احنا نرسم دايره في النص تكون معقوله، يعني 30 في 30. بس انا هنا مطلوب مني ان في النص هيكون في نجفه راكبه على السقف على طول. طبعا بقدر الامكان حاولت ان انا اسيب مكان للنجفه في حدود 60 في 60. وكده الفيديو بتاعنا يكون خلص. ان شاء الله الفيديو الجاي هيكون شرح التنفيذ وازاي بتدخل لها كهرباء ما بينها وبين بعضها. سلام عليكم.